الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، غفار الذنوب وستار العيوب، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله ومصطفاه وخليله، سيد المستغفرين والتائبين وخاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اتقوا الله ربكم وأطيعوه وراقبوه ولا تعصوه، وتوبوا إليه واستغفروه. عباد الله، إن شر ما ابتليت به النفوس والغفلة، وأشد ما أصيبت به القلوب والقسوة. ولا شك أن لهذه الأدواء أسبابا كثيرة يرجع حاصلها إلى مواقعة المعاصي والذنوب، وهي أكبر حجاب عن المحجوب. ولا ريب أن الانصراف عما يبعد عن المرجوب أمر واجب. ولما كان من المعلوم أن البشر ضعفاء مقصرون، وأن كل بني آدم خطاؤون، ولهم من الأعداء من داخل نفوسهم وخارجها ما يدعوهم إلى مواقعة الشهوات وارتكاب السيئات، فإن الله جل شأنه وهو الرحيم بعباده الرؤوف بخلقه قد جعل لهم حصنا حصينا من الذنوب، وسدا منيعا، ودرعا باقيا من الخطايا. ذلكم يا عباد الله هو الإنابة والتوبة والاستغفار والتوبة. أيها الإخوة المسلمون، إن كل بلاء وفتنة ومصيبة ومحنة حصلت للأفراد والجماعات فسببها الذنوب والمعاصي. قال الله تعالى: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وإنه ليجب على كل مسلم أن يبدأ جادا في إصلاح نفسه وتغيير حياته وحياة أسرته من الشر إلى الخير، ومن المعصية إلى الطاعة، ومن التفريط والتهاون والإضاعة إلى التوبة والإنابة والطاعة. إخوة الإيمان والعقيدة، إن حاجة العبد إلى التوبة حاجة ملاحظة في كل مرحلة من مراحل حياته، لأنها طريق النجاة وسبب الفلاح. وقد علق المولى جل وعلا ذلك بها، فقال سبحانه آمرا عباده بالتوبة مبينا لهم آثارها: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وحكم سبحانه بالظلم على المعرضين عن التوبة لجهلهم بحق ربهم وعماهم عن عيوب أنفسهم وآفات أعمالهم. وقال تعالى: ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. أيها الإخوة في الله، التوبة واجبة على الفور. التوبة واجبة على الفور بدلالة القرآن والسنة على ذلك، ولأن الذنوب مهلكات مبعدات عن الله، فيجب الهرب والهذر منها. والواجب المبادرة إلى التوبة وترك التسويف، فإن تأخير التوبة هو بحد ذاته ذنب يستحق التوبة. كيف وإن المؤمنين لا يخشى أن يحال بينه وبين التوبة وهو لا يشكر فتفوته فيندم حيث لا ينفع الندم. وقد حذر المولى تبارك وتعالى من ذلك، فقال سبحانه وتعالى: إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فإلى متى الغفل عباد الله؟ ألم يعن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق، ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. يا أيها الطالبون لما أوجب الله من صلاة وزكاة وصلة، المرتكبون ما حرم الله من شرك أو ترك الصلاة أو تساهل فيها
أو وقوع في دم أو عرض أو مال أو مسكر أو مخدر أو قطيعة وعقوق وسوء خلق أو وقوف على الله واللغو بادروا بالتوبة قبل أن يوارثوا الضراء ويسري بكم البلا وتكونوا جثثا حامدة وجيفا باليا لا ينفعكم حين ذاك إلا عملكم المطول بالتوبة التوبة النصوح والإنابة الصادقة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. اللهم ارزقنا توبة النصوح وأعذنا من الغفلة واعصمنا من الذنوب والمعاصي يا حي يا قيوم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد بعدد من صلى وصام وصل على محمد بعدد من قاد وقام وصلى الله عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين خصوصا على خير البشر بعد الأنبياء بالتحقيق أمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى مزين المنبر والمحراب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى كامل الحياء والإيمان أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى مظهر العجائب والغرائب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب كرم الله وجهه وعلى الإمامين الهمامين السعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى الستة الباقية من العشرة المبشرة وسائر المهاجرين والأنصار والتابعين الأبرار الأخيار إلى يوم القرار رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر لي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات إنك سميع مجيب الدعوات. اللهم أيد المسلمين بالإمام العادل والخير والطاعة واتباع سنن سيد الموجودات. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واقتل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأعلى وعز وجل وتم محمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر.